عمي، الشرفاء بعدهم موجودين. هذا ابو السياره مرة صاعده ويا ناسيه هاي غراضها وناسيه فلوس ومستمسكات. هاي شوفون، خاف تقولون مستمسكات وجناسي وفلوس، الله شاهد. هذا ابو التاكسي جابها، وحتى رادوا يعطونا اكراميه ما قبل. طلع ابو البيت خير، حتى عزمه على الغداء. عمتين البعض القربتين هسه تجن منا نصيحا عندنا تاهوات، منا نصيحا عندنا قصور، وشو طلعت هسه قابات ترند تريد نسوون ابو التاكسي وابو التاكسي، كلكم قابين على ابو التاكسي. رجال يريد يعيش، عم انسان شريف. اهل التاكسيات كلهم خوش اوادم، على كيفك؟ شو كلكم تصيحون تجار تجار، وتصيحون عندنا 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 عندنا. والله ابو تاكسي بلي، والله نزلني هنا راد يقطني، انا 4000 راد ياخذ 5000. شو كل تصيحون G class وستوريات وعطور، هسه ما عاد ترند، رحتن على ابو التاكسي. فلك فلك شن وفلك فلك الطشه السودنة العالم. هذا شريف اليوم جاب علاقة وجنطه. شنو انتن عمي؟ خبلتن المجتمع، وشن انتن سالفة ما تصير. النوب ما لقيتوا ترند الا على ابو التاكسي. لا عمو، ابو التاكسي شريف ومحترم ويريد يعيش وخوش رجال، كيف فقير شو يسوي؟ الله لا يوفقك مهات التاهوات.